اي صحيح. يعني يا ما يصير تنفكر يعني بينك وبين ربك، بس نجيب انه هاي تجذب طاقة. شوف، انعطاء. هي الحسنات ذبذبة عالية، يعني ذبذبة ايجابية، والسيئات ذبذبة واطية. حتى الميزان هو الاعمال شنو؟ ذبذبات عالية وذبذبات ناصية. انت راح تجمع لك رصيد، هذا الرصيد حينفعك دنيا واخره. وبعدين شغله لخ، انا من دا اسويه ما دا اسويه للناس، دا اسويه الي يعني. وهذا الله اللي فسرها هيك، ومن يعمل خير فلنفسه. لنفسي انا، لان اريد اصير ثرية اكثر فاوزع. الناس ما تفهم هسه، يعني الاقارب والاصدقاء اللي حوالي كلهم انتقدوني وطاجه وما يخلوني، ما يخلوني تصدقين، ما يخلوني. بابا تتبرعين. بابا انتم ليش، يعني عفوا عن الكلمة هيك نصا قلت لهم انتم ليش اغبياء؟ هيك قلت، لانه اني دا اسوي اعرف. حتى بالفيديو ذكرت قلت اللي يفتن بالطاقة، طبعا اللي يفتن بالطاقة يمكن 3% بالعالم، الباقي كلهم حافظين. قلت اللي يفتهم يعرف انا ايش دا اسوي. بس الله مفسرها هي تجارة ويا الله سبحانه وتعالى.